أتود أن تكون غنيا؟ أتود أن يكثر مالك؟ إذن أنصت ليبارك الله عز وجل في مالك، في رزقك، تصدق به. أجل، فالصدقة تديم النعم وتدفع النقم وترفع البلاء وتنزل الشفاء وتنجي من الكرم وتطفئ غضب الرب. أتعتقد أنك إن تصدقت نقص مالك؟ لا والله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال. فالصدقات يزيد الله بها الأموال وينزل بها البركة ويعوض الله فيها صاحبها بالخير العظيم. اسمع ماذا قال الله عز وجل عن الصدقة في كتابه وتأملها معي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل، كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. وقال أيضا حبيبي رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر منهم: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. أرخي يدك بالصدقة ترخي حبال المصائب من على عاتقك، واعلم أن حاجتك إلى الصدقة أشد من حاجة من تتصدق عليه. شيء آخر، الصدقة ليست دائما مال. الابتسامة صدقة، حسن الحديث صدقة، صنع الطعام صدقة، ودعوة للمسلمين بظهر الغيب صدقة. وأفضل صدقة تفعلها الآن هو نشر هذا الكلام بنية الصدقة، لأن كل من يطبق هذا الكلام ويعلمه لأي شخص أجره لك بإذن الله. سلام.